ارجع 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 ارجع. او شا راك ديروا؟ السلام عليكم. دايرة راهي السلام. مليحة. كي راك دير؟ غاية. راك مليح؟ الحمد لله والله لا غاية. شاك دير؟ او بين ندير حاجة الموتار هنايا، بين ندير نسقي به هذيك الشجرة اللي شفت الشجرة اللي جبنا هذيك النهارات، ها وكون ما نسقيهاش كيبس الحاج تاعي او تاع الجنان تاعي اللي لو راني كي تسقيها غاصب. هو الموتر انت كيقلع وانت خليته يقلع الموتر الميلو. او الميلو دوما يقول. لا واش راك دير هنا؟ الميلو يقلع لي موتارو. يا هو يقلع اهلك. يا. او هو راه متكلف هنايا. او دير لي هو انت غير اللي تجي يرفد الميلو. انا وياه واحد الحاج. عادي، قال لي بسقي به وانت هو واحد. او سيدي عادي الميلود، وك انت راك هنايا. انا من نبغي ندي حيه قلت لك لازم نقول لك الميلود راني داي هذه، انت راك مسؤول هنايا الضحية انت. ما نقلعوا له ما خليش يديه. الحاج مالك تبدلت كيما هكا، مالك تبدلت. هو كي تبدل شي أو الحاج يتبدل. بين ندي نخدم. هو انتم اللي يوقف مع صوالحو تبدل، اللي يطلق صوالحو سمح في صوالحو. بين خون وانا الحاج وكون راني بين نديه نسقي به الشجرة. تو تسقي نعنوعك انه مازال ما ريتاتش. يا ودي الارض هذيك رملة شايطه الحاج، لازمني نسقيها الشجرة قد ما تطلق العرق ان الاخر. الموتر راه ثما. يا. اسقيها بهذاك اللي راه ثما. سقالي الجهة التحتانيه. وهذا وين الموتر ما هذا؟ يطلعليش الفوقاني. الموتر هذا هذا اللي وين؟ جبناه مع اجرو رايان هذا لا. اخي لا هذا هنا. يا ودي كيف هذا انا لا، جبته هذا في طوع اللي العقبة، هذا انا هنايا كيف؟ يا. هذا انا جبته في طوع العقبة. يا بصح غادي انا في ذوك الشجرات الفاقة ما طلعش يطلع لي الماء الاخر، قلت ندي هذا نسقي به ذوك اللي في السماء تاع العقبة، هذا مليح الحاج، هذا ديك الاي هذا عباك باللي 100 متر 100 متر عقبه هكا يطلعها. بقيت لي هذا العين ذاك الاخر، ها الاخر ذاك يا المازوت ودي راه خاسر. ودي الحاج الاخر فاني راه كاين واحد اخر ليا وخدم. شو ولا واحد اخر؟ يا. هاي لا راح هذا. لا لا ما هاي لا يروحش. قاعد راح هذا قاعد، لا انا كما نقول لك على هذا. اودي الحاج كي يروح سما الصوالح او شكون اللي راه يخدم به هنايا؟ انا. خليه في ضمانته الحاج. انا الحاج. ياه. راه في ضمانتي. ضمانته. هاي ياي مازال فيه la garantie، صراحة حاجة انا نخلصوها. هو هرسو تقول la garantie ولا garantie كاين صوالح تاع لا لا الموتر. كاين la garantie عادي. لا لا هذا la garantie. ما نقول هذا كون ما تزغده شيء ما الى اخر شيء، راه باقي هذا راه صادق لنا خليه. يا ودي يصدق ونخدموا به انا وتخدم به انت ويخدموا به الجوارين والله ما تصرى له حاجة. ما كان لا جوارين لا كاين جوارين هذيك هذه. غير مثال، ها هو انا من نقولوا هكا نقول مثال وصي الحاج انا وانت ولا غير ما تصرى له والو الحاج، كيف يصرى له هذا؟ إيه وصوبي وين تبي تسقي به غدوة؟ هذا؟ اه. غدوه باش تجي به ولا وين انت؟ غدوه، هو غدوه العشية، بصح حتى العشية غدوه. وين تجيبه؟ ياه يومين ولا ونجيبه. لا ما تقوليش يومين ولا انت باش تسقي يومين انا نعنوع. ما غادي نجيبه. جيبوا ما غاد الحاج. ما غد. واه. كي تشوف كي تجي جايبه عيط لي نكون هنا حاضر. موت هي. نكون هنا حاضر الموتر من يجي. أوراك تضحك. تبدلت الحاج العقلية تاعك. تبدلت واه قولها وعاودها تبدلت ونكون هنا حاضر. مخونا ولا كي. ياه. راك مخونا ولا. هدر على روحك. قم وخطرتين. يا هدر على روحك اسكت الميلود، راني عارف اش راني نقول، هدر على روحك راني مخونك نكون حاضر انا هنا. ندي صي الحاج ما نسكيش. ياه. ما نديش. ارفد الموتر. ما نديش صي الحاج. ارفد الموتر راني نقول لك. عاودين على الشيطان تبدلت. ارفد الموتر، دير الموتر فوق الزينة. اركب الميلود اركب. وانا فاني نروحوا. واه هاتهم معايا. وين يروح معاك؟ إيه؟ وين يروح معاك؟ وين يروح معاك؟ نوصل معاه. هاي وصل معايا غادي بلاصتي معايا. او سيارة 4:30 الحاج وبين طالع وحنا بين نقعدوا هنا. تبي تقعد ميلود ولا بتروح؟ اقرب الميلود ربي يروح. مد الموتر انا. طيب اطلع.